سلام البنات، كنتمنى تكونوا على خير. هذه اول مره غادي نشوفكم وغادي تشوفوني في اون فيديو. هذه المره لا فيديو اللي غادي نديرو غادي تكون مختلفه كاريمون على لا كويزين وعلى داكشي كامل اللي سبق لينا وشفناه. هذه المره غادي تكون عندي اون كوموند خديتها اول مره، خديت من شيئين اللي هو ان سيت ازياتيك معروف بالحوايج. قلت خديت منه الحوايج وقلت نجرب معكم علاش لا، وغادي تشوفوا معايا اليوم شنو خديت. الوغ البنات انا يلاه وصلتني لا كوموند اليوم، غادي نحل معاكم نشوف هذا الشيء اللي وصلني كيفاش داير. الوغ عندنا هذا لو ساك هذا اللي هو زوين وصغير قد هكا، هو صغير مي كلاس ولا ماتيغ ديالو الجلد ديالو زوين كيف ما كتشوفوا، وفيه اون شين كبيره. هاهي لا شين ديالو، يعني تقدري تهزيه هكا اولا تهزيه بلا شين هكا على الكتف ديالو. صراحه زوينه لا ماتيغ ديالو، فيه مولتي كولور، فيه بزاف ديال لي كولور يقدروا يجيو مع اي حاجه، يجي زوين صراحه. لا جي ادوري انا بعدا لا ماتيغ، ما كنتش كنتسنى ان لا ماتيغ تكون زوينه بحال هكا. ها هو الداخل ديالو البنات، حتى الداخل ديالو فيه الكوير، هانتوما كيف ما كتشوفوا زوين صراحه. لا ماتيغ ديالو كلشي فيه زوين، ولا شين حتى هي زوينه، ماشي زعما فيها اون تال بريونس. خديت بزاف ديال الساك صراحه. هذا الساك الثاني ديالي اللي خديت، هذا ان ساك سواري داير هكا بايتي، فيه البريون كبير. هذا على الاول بيان سور، هذا ساك سواري كيتحل هكذا فوالا. هذه لاشين ديالو تديرها معاها ولا. ها هو من الداخل كيفاش دايره البنات. خديت حتى لو تروازيام ساك هو هذا ساك سواري. ها هو كيفاش داير بايتي حتى هو زوين بزاف. ها هو فيه اون شين كي تقدري تهزيه هكا بوشيت او لا شين ايغالمون، فيه لا شين حتى هو. نقدروا نديرو على كتفنا هكا. انا صغيره جاني طويل كيجي بحال هكا. هذا لو بري ديالو خديتو 107 درهم، هذا كان ب 107 درهم. والاول هذا كان 144 درهم، وهذا الصغيور كاع كان 98 اولا 100 درهم، ما عقلتش على لو بري اكزاكتومون. هادو هما لي ساك اللي خديت، لا ماتيغ ديالهم زوينه شيك كلاس. هادي اون سانتور، لا ماتيغ ديالها ما بيهاش، ماشي قاصحه، ماشي داك الجلد اللي كيكون قاصح، مي بون ديزاين ديالها زوين، كلها زوينه. ها هو الديزاين ديالها تاع هادشي الا كان كيبان لكم. ها هي كيفاش دايره كامله زوينه. هذه تقريبا بحال لو ساك، لا ماتيغ ديالها ولو ديزاين ديالها بحال لو ساك. هذه لو بري ديالها كان 39 درهم بالضبط. خديت ايغالمون لي بانسو، كلشي البنات عزيزين عليهم لي بانسو. اول مره غادي نجرب لي بانسو ديال شيئين، غنشوفوهم كيفاش دايرين. هادو لي بانسو خديتهم صراحه زوينين رطبين، باقي ما جربتهمش، ما كيبانوا زوينين في لا ماتيغ ديالهم زوينين بالنسبه لهذا ديال الهايلايت اللي كيدار في لي جو بيان سور. وكاينين بزاف ديال لي بانسو، كاينه كوليكسيون ديال لي بانسو كل واحد وكيفاش داير. باغ اكزومبل هذا حتى هو لا ماتيغ ديالو زوينه، زوينين صراحه. انا خديت هادو، وكاينين دي زاكسيسوار بحال هذا. بالنسبه لهاد لي بانسو كانوا 87 درهم، 87 درهم اونس بالضبط. هذا ان كوليي، فيه بزاف ديال لي كوليي، فيه جوج، فيه ثلاثه بلوتو دايرين على هذا الشكل هذا. فوالا لي كوليي اللي كاينه الاولى، وهذه هي الثانيه، والثالثه هي هذه. كيجيو زوينين، باقي ما عرفتش واش كيكحالوا ولا لا. هادو كانوا ب 39 درهم تقريبا، 39 درهم حتى هو. خديت واحد لاشا
اشارف زوين كبير وسخون. هذا عجبني بزاف صراحه. لو بري ديالو حتى هو 87 درهم وكبير كيف ما كتشوفوا البنات، ورطب وباينه فيه سخون. ها نتوما البنات كيفاش كتشوفوا، نقدروا نستعملوه هكا. كيتلبس هكا اولا في العنق اشارب. المهم لا ماتير ديالو رطبه وسخون. خديت البنات واحد لو بونطالون حتى هو 87 درهم، كان بروموسيون في البلاك فرايداي. فيه لي بوش. لا ماتير ديالو ما غليظاش بزاف، رقيقه. ما بان ليا كبير شويه على لا طاي ديالي. هاد لا طاي ديال هاد لي بونطالون كبار. داير هكا فيه لي بوش. لا ماتير ديالو زوينه، ماشي ديال البرد صراحه، حيت لا ماتير ديالو خفيفه ديال الصيف. وخديت عاوتاني واحد لا شوميز ولا اون بلوز نوار ترونسبارون، كتجي زوينه مع دي ديباردور. تقدري تلبسي مع، تقدروا بلوتو تلبسوا مع ان ديباردور نوار. فيها جوج ديال لي كولور، فيها لو بلون و لو نوار. كتجي زوينه في اللبسه صراحه. هاد لا شوميز زوينه البنات بزاف، لي كلاس باسبارتو، لي جين مع اي حاجه، مع دي جوب. صراحه هاد لا شوميز اي بنت خص تكون عندها. كاينه في لو نوار وكاينه في لو بلون. انا دابا خديت لو نوار، مازال غادي نكوموندي لا بلونش، اون بلوز بلونش زوينه. هذه خصها تكون في اي بلاكار ديال اي بنت. شنو خديت مازال؟ خديت لانجري، ما غاديش نوريها لكم بيان سور. عندهم لانجري زوينه بزاف. هذا ان شارب بوغ اوم. ها هو لا ماتير ديالو حتى هو رطبه. صراحه لي زيشارب عندهم زوينين. طويل، تكون فيه شي 2 متر ولا 200 سنتيمتر، تكون فيه شي 2 متر. والعرض ديالو ما عريضش بزاف، يعني بوغ ان هوم راه الي جوست زوين ورطب. كاين واحد ان اوتر اكسسوار حتى هما دي بيرل هكا، كيجيو في العنق زوينين، دي فوس بيرل. نبان لكم لانجري انكور. هادو دي بوكل دوري صراحه زوينين. سي تري كلاس البنات، زوينين كيف ما كتشوفوا. ومن اللور ديالهم فيهم جوج ديال السدادات ديال لي بوكل دوري. كاين هاد لا غوب حتى هي، هادي اون غوب فيها دي بيرل زوينه. شفتها في، انا صراحه البنات فاش كنبغي ناخذ ان ارتيكل ولا شي حاجه كنشوف لي كومونتير، لي فوتو ريل ديال لارتيكل اللي غادي ناخذ. هادي زوينه صراحه، شيك وزوينه، ولا ماتير ديالها رطبه، ماشي شي حاجه اللي غادي تكون ماشي كونفورطابل، رطبه وزوينه. فوالا البنات كيفاش دايره، اللي جوست كتجي طويله ما قصيراش بزاف. كتلبس مع ان ديباردور باسكو نازله بزاف من هنايا. هذه البنات بيناتنا ماشي ديالي، ديال صاحبتي، كوموندات معايا حتى هي زوينه. لا ماتير ديالها زوينه بلوتو، ماشي كاع الحوايج اللي كاين لي شاق ديال لي زوم ديال راجلي حتى هو. هذاك لو ساك سواغي خديتو لماما، داك لو غري. هذا ديال صاحبتي وحده اخرى. هاد لا غوب ما حليتهمش. بالنسبه لا غوب نوار كتكون معاها واحد لا سانتور ديالها. انا قلت زعما وصلوا لي الحوايج نبارطاجي معاكم داكشي ديالي واللي ماشي ديالي. هذه اون غوب كتجي طويله مع لا سانتور ديالها، هي سخونه، كتجي طويله، كتجي تحت الركبه ولا كتجي هكا. المهم انا قصيره على صاحبتي، جاتني انا طول منها. فوالا سخونه وكل مونطون زوينه حتى هي. شنو هي اخر حاجه؟
شنو هي هادي؟ هذا كيفاش غادي نقولوا ليه، جوست كور كيتسد من التحت، ولا ماتيار ديالو زوينه وسخون، وفيه هادو اللي كيكونوا في الكتيفات زوينين، تقريبا بحال لو ستيل ديال ليدي غاغا، كيكون زوين البنات، وفيه الكول ديالو طالع كيف ما كتشوفوا. لا ماتيار ديالو حتى هو زوينه وسخون كتلاحظ. فوالا هادو هما المشتريات ديال البنات من لو سيت ديال شيئين. مازال كنت كناخذ من لو سيت ويش. بالنسبه للمقارنه بيناتهم جو بريفير انا شيئين. عندي دو زارتيكل باقيين عندي، حيت ويش كنت كناخذ منه شحال هذا. عندي دو زارتيكل، عندي واحد جاكيطه ودي كويسارد، انا غادي نوريهم لكم دابا. الوغ البنات غادي نوريكم دابا شي حاجه كنت خديتها من ويش. هاد الجاكيطه هادي كتبان زعما فوغور كلشي، ملي خديتها صراحه ولبستها كدير الصوت، ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم، ملي كتمشي كدير الصوت و سا مديرونج. هي زوينه، بعض المرات كتبان لي زوينه، بعض المرات كتبان لي خايبه، ما عرفتش علاش. رطبه حتى هي. لو بروبليم اللي فيها ديال البنات ان الشعر كيطيح منها، شفتوا كنكون غادا هكا ولا هذا الشعر كيطيح. وكنت خديت دي كويسارد، سمحوا لي بزاف. دي كويسارد دابا راه صافي ان مون ما عندي، راه شويه موسخين كانوا في بلاكار وفيهم الشعر ديال المشاش. هما هادو لي كويسارد صراحه سخان، الكوتي ديال لي جامب وهذا سخان، مي باغ كونطخ فيهم ان بتي طالون هنايا، سي با كونفورطابل دو تو. لا سيميل ديالهم رقيقه بحال كتمشي على الارض. هادو كنت خديت تقريبا، هذا ما قلتش بشي 200 درهم ولا 250 درهم، وهذا كنت خديتها ب 200 درهم. الوغ صراحه البنات بيش فيها شي حوايج زوينين، انا كنت كناخذ منها شي حوايج زوينين، ما عنديش تجربه زوينه مع الحوايج اللي كتلبسوا. كنت كناخذ منها ماكياج لا بلوبار دو طون، كناخذ منها ديك لا بودره اللي كد الاي براو اللي كدار في الحجبان، وكناخذ ايغالمون الايلاينر كتكون عندهم زوينه وسادور وما كيتقاداش دغيا. فوالا المهم بالنسبه لداكشي اللي خديت من شيئين غادي نحط لكم الروابط في لا ديسكريبسيون تحت، باش الا عجبتكم شي حاجه ولا هذا تدخلوا تشوفوا لي ديتاي ديالها، لو بري، لي تاي. وكنتمنى نكون خفيفه على قلبكم وتكون عجبتكم لا فيديو، وما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو ديالي وديروا ابوني. السلام عليكم.